مانك جاهز؟ آدم نحن صرنا سنين مع بعض، لك أنا ما بقى عندي حجج أولى قدام أهلي، لك أنا عم أكبر وما عاد فيني أرفض العرسان. لك يا مايا أنا ما خرج جواز. ما خرج جواز؟ لكن خرج شو آدم بيك؟ أنا هلأ بدي أعرف أنا شو بالنسبة لك؟ أنت حبيبتي وقلبي وروحي، وأنت بتعرفي إنه أنا بحبك عن جد. واللي بحب الثاني عن جد بيقول له أنا ما خرج جواز. لك يا بنت الحلال، بس على الأقل مبدئيا. هالحكي مرفوض آدم، يا بتجي بتطلبني من عند بابا يا أمشي واتركني بحال سبيلي. لا، شو كثير مستقلعة. والله ما بعرف مين المستقلع. بلشنا نكد على بكير كمان. يا سيدي أنا وحدة نكدية وكلامي كله نكد بنكد. بتعرف شو؟ مو الحق عليك، الحق علي أنا مفكرة بظهري رجال. آدم انساني من هاللحظة، أنت بطريق وأنا بطريق.